السلام عليكم حبوباتي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي هاد النهار تكونوا بخير على خير وعشركم مباركة يا ربي. يدخل عليكم هاد الشهر بالصحة والسلامة وعيد مبارك سعيد ان شاء الله، عيد الاضحى يا رب يا كريم، تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة وتدوزوا العيد في احسن الاحوال. نتمنى تكون اموركم هانيه. اليوم غنشارك معكم واحد الماسك خطير جدا. ايوا نوضي لاله وجدي لي هذا الماسك. المقادير: كنحتاجو كاس ديال الحليب، وكنحتاجو تقريبا زوج ديال المعالق ديال بذور الكتان، وكنوضعوهم فوق النار وكنخليهم حتى كيتقالوا. كنبقاو هكا نحركوهم مرة مرة مع داك الحليب حتى كيتقالوا. هذا الماسك رائع جدا، كديريه للبشره ديالك، العنق ديالك، الوجه، يعني الوجه والعنق، وكذلك اليدين، تقدري ديريه حتى القدمين ديالك. كيعطي واحد اللمعان، واحد البيوضيه للجسم، رائع جدا للوجه، وكذلك كيجبد لك الوجه مزيان. ضروري تخليه حتى ينشف. ايه هو كيعذب شوية في الغسيل، ولكن نتيا غتغسليه الا عندك اسفنجه هذيك ديال الغسيل، اولا كتبقاي تغسليه بيدك بشوية بشوية حتى كتنقيه. من بعد ما طاب لينا الخليط كنوضعوه هكا في واحد الصفايه وكنصفيه جيدا. كناخذ غير هاد ديالو كما كتشوفوا بحال الجيلاتين، وكنضيف ليه ملعقة كبيرة ديال النشا المايزينا اللي هو النشا الذرة، وكنبقى كندخل هذاك النشا في هذاك الخليط، كندخل جيدا وهي سخونة، ما تخلوهاش حتى تبرد باش هكا تدخل لكم هذيك المايزينا. كنبقى ندخلها حتى كتخلط العناصر مع بعضياتها كيف ما كتشوفوا، وكتوضعيه على اليد ديالك والوجه ديالك، على العنق كذلك، والقدمين الا بغيتي. وتهلاي يا لاله في راسك، ما تبقايش مقابله ليا غير الشغل الشغل الشغل. راه الا بقيتي تابعه الشغل والله ما يتقاضى. ضروري الانسان كيرد البال لراسو والبشره ديالو وكيهتم براسو مرة مرة هكا، علاش لا؟ ودابا العيد قرب، فضروري غتهتمي بالوجه ديالك واجي لتماره ديال نهار العيد. تهلاي ليا في راسك دابا باش تستعدي نفسيا لهذاك اليوم المبارك السعيد. ايوا لاله جربي ليا هذا الماسك وردي عليا الخبار. ايوا تهلاي ليا في راسك، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.